كبيرة سمحه سماحة. يلا قالت لنا، انا استغربت لانه كان ما بعرفهم، هم ناس جنهم نظام. لما جينا روق وتار كده يعني، قامت قالت لنا عقيفوا عقيفوا عقيفوا. قلنا لها في شنو؟ قال كلكم حتجوا بواحد واحد ونعرفكم به، ما قاعد ما بيدخلوا الناس كلها. قلنا كويس، استغربنا طبعا، مسكتنا استغراب. قاموا دخلوا وحدي، قال لها دي my name is فرتكونا مرتكونا. قام عاين لها كده بالاجرفه، قال nice to meet you. قالت له كويس، ما بتعرف تقول شنو. جابوني، قال لها this is هي her name is خديجة. أنا لو كده أعرف إنجليزي ذاته بوين. her name is خديجة أنكشلو مكشكشو. يلي ما عجبته من فوق ليه قايلني دي بعاطية مرتت عيانات زو. قال لي نخش، يعني لما يديكي okay تخش، ما في كرور زي حقنا. اوه هايرون كشو كشو كشو، الراجل يجي يلقى البيت مليان، قاعدين يدقوا جبنه وفوضى، ما بيلقى طريقه منهم. لا لا، ده لو قاعد ذاته بيدخلوكم بالنظام. لان ده انا اول مرة اشوف الوضع ده، كان اول مرة انفجعت، يعني لما زعلت. طبعا انت عارفه قلب السوداني، انا لما زعلت واتحيرت قلت يدخلونا بالصف، سيد البيت لما يعاين لنا من فوق وتيجي حتى لما يديكي accept، يعني بصي لما يعمل لك accept يقول لك عاي خلاص خشي، حتى تخش تقعدي زي فيلم الامشرورو. ها بعد ما كلنا مشينا خشينا، ست البيت قالت يلا ما في زول يتونس بصوت عالي، لانه ديل ما بيريدوا ونسوا. والده معاه اثنين عيال حالاتهم، بقينا نعاينوا لهم عيال الخواجات. طبعا هي صاحبتنا سودانيه، انا زي غايته كمتونا. شاف ليه واحدة يا يمه شلابه، هي كمان كان شفتيها عندها دمبلو وسمحه وقاعدة قم. الراجل جاي يتكنكش هناك، الخواجي ابا يقوم، كان بالاول عاين لنا اجرف، لكن في واحدة فينا جميلة جمال ما شاء الله، الخواجي جا بقى يتونس معاها. قلت الحمد لله، بعد شوية حيشلبوك يا فلان. ونحن ده انا دي كان شفت قنبوري عامل زي بتاع الشيطان الرجيم، عيوني ده واقف زي البعاطيه. وانا ذاتي مستغربه من الامور، انا مستغربه من الامور يا اختي. يدخلوكم بالصف ويتحققوا معاكم ويقعد يعاين لكم معاينة كده، هاي كتش هاي كتش هاي كتش. وبعد شوية شفت لك الراجل انصيح اتسيح في ونسه واحدة شايله لها تقيل وسمحه كده، كان شفتيها هي ذاتها بتعرف تتكلم انجليزي، صاحبه المرأة ياي، بقى متلحي معاه اي حاجة. هاي قلت الحمد لله. لما وصلت واحدة شلاب، انت اصلا تجيبي لك خواجي معجر لك فيلا كبيرة مريحك، والده عيال ما شاء الله عيونهم خضور، تجيبي شلابات؟ اقسم بالله ديل ما زي الخواجي. الخواجي عادي تجيبيها وتخليها مع راجلك وتطلعي لا ايش انت قلتي red صح؟ انا شفت black car. Maybe his sister. افتحي. طيب ديل هم مشغلين مزيكا، جرينا. Sister عندها black. هاي ديل هم. There's black. الله يعزاه وحي يلا يا جماعة مع السلامة، عشان بعد ده ما في كلام. هسي بنتي خطيت بخور، قالت لي قال ما دايرين بخور الناس ديل، خلتني قتلت البخور. يلا مع السلامة يا جماعة. okay بقفل وبعدين بنجي نتسنبق، لكن الليلة بيكون ما في طريقة للفيديو، لأنه ديل ناس عزيزين لينا، يعني نسايبنا الخواجات. so هنقفل، هنعلمهم عاداتنا وتقاليدنا ونحن دايرين شنو، ونشوف الراجل ده ها، لأنه هو قالوا بيقول في زول اسمه منو. أمشي عليك الله أمك المجنونة يا جسمة يا تافه يا ود التافحة، امشي عليك الله أمك أكبر مجنونة. ده منو اداني 99.